ድምጽ ህዝቢ ድምጽ ትግራይ ድምጽ እምነት ፍኖተ ብርሃን ድምጽ ህዝቢ ድምጽ ትግራይ ድምጽ እምነት ፍኖተ ብርሃን ድምጽ ውጽዕ ፍኖተ ብርሃን ድምጽ ሓቂ ፍኖተ ብርሃን ድምጽ ውጽዕ ፍኖተ ብርሃን ድምጽ ሓቂ ፍኖተ ብርሃን ድምጽ ህዝቢ ድምጽ ትግራይ ድምጽ እምነት ፍኖተ ብርሃን ድምጽ ህዝቢ ድምጽ ተኸበርኩም ብፁዕ አቡነ ሰላማ ናይ አውስትራሊያ ሀገረ ስብከት ሊቀ ጳጳስን አባል ቅዱስ ሲኖዶስ ትግራይን ቀሸ ገበዝ ፍስሐ ኃይለ ማርያም ናይ ርእሰ አድባራት ወገዳማት አክሱም ጽዮን ቤተ ክርስቲያን ቀሸ ገበዝ ዝኸበርኩም መምህር ዮናስ ኃይለ ማርያም ናይ ስብከተ ናይ ርእሰ አድባራት ወገዳማት አክሱም ጽዮን ቤተ ክርስቲያን ስብከተ ወንጌል ሓላፍን ናይ ዞባ ሀገረ ስብከት ሊቃውንት ጉባኤ ሰብሳቢ ዝኸበርኩም አቶ ገርመድህን ሓጎስ ናይ ከተማ አክሱም ቤት ጽሕፈት ቱሪዝም ሓላፊ ዝኸበርኩም ሊቃውንተ ቤተ ክርስቲያን ዝኸበርኩም ዕዱማት አጋሽ እንኳዕ ናብዚ ዕለት እዚ ዝናይ ክቡር ሓውና መጽሓፍ ንምምራቕ ብድሓን መጻኹም ክብል ፈቱ ካብዚ በመቕጻል ፕሮግራምና ብጸሎት ክንጅምሮ ኢና ኩላና ንጸልይ ንለዓል ብፁዕ አቡነ ሰላማ ናብዚ መጽየም ጸሎት ከፍቱልና በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ በቅድስት ሥላሴ ዘአምን ወእት መሐፀን ክህደከ ሰይጣን በቅድመ ዛቲ እሜ ቅዱስ ቤተ ክርስቲያን እንተ ይእቲ ስምኤ ማርያም ጽዮን ለዓለም ዓለም ቅዱስ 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 ተባሂልካ ትመስገን ትውደስ ትስለስ አምላኽና እግዚአብሔር በዛ ዓለት እዚያ በዛ ሰዓት እዚያ እንሆ ሓውና በወድና ዝተጻሕፈ መጽሓፍ ምርቃት ምኽንያት አተአኻኺብካና እኒኻሞ ኣብ ማእኸልና ተረኺብካ ተረኸብናሉ ጉባኤና ባርከልና ቀድሰልና አምላኽና ንህዝብና ፍጹም ሰላም አድለልና ኣብ መንጎቶም ደቀና መራሕትና እውን አምላኽና أمر مسفعها نولبهم ملسكا بسلام فقر خنوروخ مرحو قبرلنا أملاخنا እግዚአብሔር ካብ ዳግም ጽንተት ነትሕልወና ተሰፈናቀለ ህዝብና ናመረበት ክትምልሰልና ህዝውን ዳግም ሞት ዳግም ደም ኣብ ምድርና ንኸይፈስስ በዓኻንም ሕፀን ንጽለለናሞ ጸሎትና ልመናናን ስምዓና አቡነ ዘበሰማያት እናንለምኖ አቡነ ዘበሰማያት ተቀደስ ስምከ ትምጻእ መንግሥትከ ወይኩን ፈቃድከ በከመ በሰማይ ከማሁ በምድር ሲሳየነ ዘለለ ዕለትን ሀበነ ዮም ህድግ ለነ አብሳነ ወጌጋየነ ከመ ንሕነኒ ንህድግ ለዘአበሰለነ ይታባነ እግዚኦ ውስተ መንሱት አላ አድኅነነ ወባልሐነ እምኩሉ እስመ ዚአከ ይእቲ መንግሥት ኃይል ወስብሐት ለዓለመ ዓለም በሰላመ ቅዱስ ገብርኤል መልአክ ወእግዝእትየ ማርያም ሰላም ለኪ ድንግል በኅሊናኪ ወድንግል በሥጋኪ እግዚአብሔር ጸወ ሰላም ለኪ ብሩክታ አንተ ማንስቶ ወርክ ፍሬ ከርስክ ተፈስየ ፍስየት ኦምን ተጸጋ ሰአሊ ወጸል ምረት ወንቲያን ሀፍቁሩል ኢየሱስ ክርስቶስ ከመ ይስረይለን ኃጣው ወዲ እግዚአብሔር ጓያና ይባርክ ራስና ስርዓት ወጽእ አምን ሰላም አخورስልና አፍ ንሱ መሰረት በመግባር በዛዕባ መጽሐፍ እዚ መሰረት ገይሮም አይተ ገብረ መድህን ፍጹም ብርሃን ናይ ቤት ጽሕፈት ቱሪዝም ሓላፊ ብዛዕባት መጽሐፍ ሓበሬታ ኸውና እዮም ንዓኦም እስኪ ሞራል ሰኒለ ብፁዕ አቡና አቡነ ሰላማ ብፅዓት አቦታትና ክቡራት ዕድማት አጋይሽ እንኳዕ ነዚ ምረቓ እዚ ከምቲ ዓንቶ ዝተባህለ ነዚ ምረቓ መጽሓፍ እዚ ክነምርቕ እንኳዕ ብሰላም ኣራኸበና ክብል ይደሊ ደጊመ ማለት እዩ ብሽመይ እሞቲ ሕዚ ዝኒአ ከምቲ ሽሙ ንብሎ ስብከተ ጽንተት ዝብል መጽሓፊ ተሓቲሙ ንምረቓ በቂዑ እኒሀ እዛ ጥንታዊት ከተማ ኣክሱም እዚኣ ክንደ ጋይሽ ካብ ዓለም ካብ ኩሉ ኩርናዓት ዓለም
أجايش تقبلها خندزست أنا قدت مشتر عالم عقيبة خندز حزت صبوا أقابلا صبوا متنقاد قاشات فلت يوه روح حزبي نعو قريفو نقاشو زبلع حزبي زلوا مخانا بز بحرزي تفلت كتما نايزو كل قفعين مكران نايزي بتقران من قدي مع توينجلاتن مع تقفعين ترى زي فلت كمتي حق هيمانة ناز فوق دكاس سرعة غورو بقواو بسبب تأريو نخي خيد بقارو نستقوتتلو حما كونتات نياقسم نستاوسينا ماتي زي نياقسم كم حدا مرأيا نوسد لنمبر أكل خواتات تمحاسال خمنا يقسم المسألة بتاع حما قفعتات تخيدي ترى زي فلت جنسايد أكل خواتات تقرأي تفوتي ميماتي زين التقراوي يقبون أنا يري يقبون بزحت نتانا كوهاوي خيل هاجرنا إلنا نتوع عزنا ورنا إثيوبياون كاوينا خيرنا بزحلفو 20 شوعتنا بزحلفو 3 عامات انتهينا نيرنا ناوينا وزحنا زبل بمنينا ووطيحو تايم عينة مسوعة سلة تخفل أيو تا عينة سرح سلة تسرح أيو تا عينة مرحنة سلة عرفو أيو ناو وزحنا زبل وزح خزرار مخالمات يكون برزي كل حمد ولعوه كحزن حاري أخلك كا كيب بهالس بكبير مكران قفعن تسنيو تقراواي تجفجفو عليتو زرو خطفء استقور له خناتاتي وتفطير ماتي أو زيد ما بزحات مقادتي بزحات أو الزمت عزيز زمتو ولا مرحت حيمانتنا زبها له أكلات وانتي ترفه بزح سبكات فاطمة ميماتي تقراواي نخطفء سيطان ونيحش كاوزم هزوزي أمس سيطان يحش وانتواهيلو بمرحت حيمانت تسوي زي تقورا بزعالم زي كاو حدا امنت زمن لخسب تسوي زي تقورا قالات تسمعي إيمات زم قالات زياتم ناب مرز تغيرم زم قالات زياتم ناب بومب تغيرم تقراواي نخطفء كيل إيمات سلازي كلا يكونات عالم وان انت رينا سبات يكون كم غيرمو ميدياتات ولك سوات ميدياتات يوم كلا يكونات عالم قاصص الى مخم غيرم حزو ولا يلم إذا هزب زيك تفز قبوا أو زخينات زي كم زخوز قبوا زي كم زي كوينو زي تباهله مات زي اللي نتزرع ميدياتات شاف وسيدمو ولك سوات ون شاف وسيدمو سلازي تمحاسال ناتوين عنا بس إحنا يرمات نحنا جن نعو نبلا يكوننا نعلم كرس زحزنا سوات نعلم كرسي وارديا زخن هزبي زلنا ختم عينا نعنازي زملكت زي زقباء يكون النير بحق ماتي جن بس إحنا لماتي سلازي زي تاريخ الناس ذكروا كنبر يقباء زمس زلوا تولدون كفولت يقباء ماتي بمصحف بيلو تاي قفعتاتي وصحنا قد صالي انت عينت مدلواتنا نقبر زقبانا تاينا خنسبخ زقبانا تاي كاينا خنسبخ زي يقبانا زبل عطقلالي استمهر ذهب طعي امرو زلوا تولدي كاوزي تماهيرو بقصال زخونه صبو امرو زلوا تولد نخفطر زقبر مصحفي تحزل معتنا مرقو زلنا ماتي سلازي قليل نغير يكونن تاريخنا بقليلو رسع خذكر زقبو نغير يكونن مات سلازي نزي مسرت زغبر يمو ياو كاو كلنا خن مهاري زقبنا اتبهرنا كتما خصمون حلينا ابزلو بوتا يزل حزي صبو غاشا تقبال حزبي صبو دحر خويناتو انتخانه صبو غاشا يمصنالو صبو غاشا نسانا قدلنا كابز حلف عامت بخلت عصف 3 عصف خبال زخيل غاشا نقبل لنا زيت مع حورسب زغور زلو سلاماو كل غزي سلام فتاوي حورسب سلام فتاوي حزب مخانو يزم ملاختك حلف تاريخنا جن كنرسع سلا زي يقبنا زمن اسيزي بزي مصحف زي اداليلنا علمو يعني مورالي يقبويو اجخوا مالي يقبويو زبل حسابي زلني سلازي كلنا خنحجز يقبا اقول نكون يقبا زبل مالخت خمحلال في دلي غني له
ብፁዕ አቦና አቡነ ሰላማ መምህር ዮናስ ናይ ሃገረ ስብከት ናይ ሊቃነ ጉባኤ ሰብሳቢ ክቡር አቶ ገረመዲን ፍጹም ብርሃን ናይ ባህልን ቱሪዝምን ሓላፊ ክቡር ናይ መጽሐፍ ዘተመ ክቡር ተጋዳላይ ባዝኔን ሮምሃይ ክቡራን መምህራን ክቡራን ዕዱማት ክቡራን መጀመርያ ነዝነገር ነዝናይሎም ማዓንቲ ተኣኪብና ኣለና ዘዳለው ኮሚቴ እሞ ብሓቂ ተኸንዲልካ ተኣኪብካ ምዝራብ ምናልባት ሽግር ዝወፅሖ ሓዘን ዝወፅሖ ሰብ ከፊሉ ተዋጊዕዎ ተጻዊትዎ ሓዘን ይቃለለሉ እዩ አንቱም ኣሕዋትና አንቱም ክቡራን ወለድና ኣሕዋት ከምዚልና ተኣኪብና ናይ ዝሓለፈ ጽንሰት ከምዚልና ንዘርኢ ንኸይነበርስ ዝቐረና ሰባት ዝቐረዩ ሰባት ከምዚ ጌርካ ንምዝካር ናይቶም ሰማዕታት ከም ሓደ ፍትሓት ወይ ከም ሓደ መዘክር ኢልካ ክንገር ይግብኦ ሞት ዝነበረ ግዜ ብሓቂ ንቐሪ ይመስለና ነይሩ ሰብ ክቡር ብኣምሳለ ጌታ ዝተፈጥረ ሰብ ክንደይ ከቢድ ሓሊፍዎ እዩ ነተስከርየን እውን ከም ንብረት ብጋሪ ተጻዒኑ ዝነበረ ግዜ ዘፍርሕ ግዜ ብጣዕሚ ንኹልኻ ህዝቢ ዝቐሪ ኣይመስል ነይሩ መቸም ናይ ተዋተኦ ፀንሓ ኢሉ ግን ዝተረፍና ክሳብ ሕዚ እውን እቲ ናይ ሽዑ ዝነበረ ሽግር እንዳሕዘነና ይነብር ብሓቂ ሰብ ፍጡር ዘለዓለን ዘንቀሳቕሶን ተሳኢኑ ክንደይ መከራ ሓሊፉ እዩ ግን እቲ ናይ ከምዚ ጌርኩም ምዝካር ብጣዕሚ ንወትሩ እውን ዘይርሳዕ እዩ እሞ ከምቲ ተባህለ ድማ ሃይማኖት መራሕትስ ግደፉ ክብሉ ዝግባእስ ህዝቢ ትግራይ ንጸላእቱ ዝተማረኹ ብደርግ እንተርኢና ብዙሓት ኣብዚ ናይ እንዳየሱ ቤተ ክርስቲያን ብዙሓት ወዲቖም ተሓደ ፃባ የምፅእ ተሓደ መዓር የምፅእ ተሓደ እንቁላሊሕ የምፅእ ህዝቢ ትግራይ ንጸላእዩ እኳ ተንከባኺቡ ዝሕዝ እዩ እሞ ሊቃነ ጳጳሳት ዝኣኽሉ ህዝቢ ትግራይ እንታይ ከም ዝገበሮም ናብ ጽንሰት ዝኣወጁ ብሓቂ እንኳን ክርስቲያንስ ብስሩ እንኳን ደን ክህነትስ ክርስቲያን ዘየብሎም ስራሕ እዮም ሰሪሖም ብሓቂ ዘሕዝን እዩ ዝሮ ግን እቲ ሽግር በፅሕዎም ይኾን ንቐጻላይ እውን ክበፅሖም እዩ ብምድርን ብሰማይን ከም ዘይምችዎም ማለት ንህይወት ሰብ ዝፈርዱ ነበሩ ሰባት እንታይ ከም ዝኾኑ ዝሮ ግን ወልዶ ሃዲሉ ዝኣምን ህዝቢ ትግራይ እቲ ዝሓለፈ ጽንሰት ሓሊፉ ንበዝሒ ሰላም ረሃዋ ይፍጠረልና እቲ ናይ ዝሓለፈ ክንዝክሮ ከምዚ ጌርና ክነስታውሶ ይግባእ እዩ እሞ አንቱም መጽሓፍ ዝሃተምኩም አንቱም ነዚ ነገር እዚ ዘዋደድኩም ኮሚቴ እውን ዕድሜ ሃብኩም ዕድሜ ሃበልና በዝሒ እዚ ኣኽለኩም ይበለና ትግራይ እቲ ዝሓለፈ 4-3 ዓመት ሽግር ንበዝሒ እዚ ግን ብሓቂ ክልተ ሽግር ክበፅሓ ይኽእልን እሞ ንበዝሒ ሰላም ኮይና ከምቲ ኣቶ ገርመይ ዝብሎ ነበረ ብሓቂ ህዳር ጤን ለብዘን ተሪእና ሓዚ ፍሉ እዩ ምናልባት በብዓዲ እውን ሓደ ሽግር እንዳሃለወ በቃ ተዋተፆንስ ኣይንገድፋን ኢሎም 3-4 ዓመት ተዓፅዮም ዝነበሩ መፅዮም እዮም ብእግሪ እውን ብዙሕ ሰብ ዝመፀ ነይሩ ንምንታይ ኣማኒ ሃገር ስለ ዝኾነ ተቐባላይ ጋሻ ከም ዝኾነ ተዓዲ መኽበሪ ከም ምዃኑ ሕዝቢ እውን ኣብ ዝሓለፈ ሰሙን ናይ ኣርጋኖንና ናይ ሆህተ ብርሃን ዝብል ዓብዪ መፅሓፍ ሒዞም መፅዮም ካብ ሽዋ ኣብ ዝሓለፈ ብዕለት 3 ኣብቲ ምህሌላ ኣቕሪብና ኣመስጊና ንዓቶም እውን ፅቡቕ ምስግና ፅቡቕ ኩሉ ነገር ተዋሂብዎም ብክቡር ነብሩ ወደፋ መርሃ ኣቡነ ሰማያት ተዋሂብዎም ኣመስጊኖም ከይዶም ማለት ተኣይቡ እቶም ህዝበ ማሕራ እውን ኩሎም ኣይኮኑን ክፉኣት ጥዑማት እውን ኣለዉ እንታወተፆም ዝኣምኑ ኣለዉ ሕዚ እንዲያውም ትማሊ ደው ኢሎምና ነይሮም በሉ ህዳር ጤን እውን ክንመፅእ ኢና ተዘጋጅኹም ፅንሑ ኢሎምና በሉ ንሕና እውን ተዘጋጅና ክነስተኣናግደኩም ኢና ከማኻትኩም ዝበሉ ወገን ወይ ፈተውቲ ሃገር እንተልዮም እውን ሒዝኩምልና ንኽትመፁ ቃል ንኣቶ ኣለና ኢልና በዚ ተሰናቢትና እሞ ንግግረ ኣብዚ ይዕርፍ ንበዝሒ እዚ ድማ ብሓቂ ታብ ኩሉ ታብ መከራ ይመሓረና እቶም መከራ ዘውፅሑልና እቶም ተጋገዩ እውን ጉድለትና እዩ እምነትና እዩ እንተኢሎም መቸም ሰብ ስሒተ እንተኢሉ ትገብሮ ነገር የለን እሞ
تجزينا كله سلام كينو تقول الأمون عبد تجري مطيم يقرتا تزحتو نفوقسنا نرئي ذلاه ما أني اللي يوزي تداركو أني اللي بتو أول سلامة نا أستراليا نيوزيلندن لكباباس أمن ور سلامة أرثوذكس توحدو بيت كريستيان تجري سبكة إنجيل على واحد توعي أبا القدس سينودس تجري كشجعات في الصاع إلى مريم ممريوناس إلى مريم قبل بدرن في السمبران نايوردنا قدستي كتم أخصم بحالم تريزون حلافي كم أقول نايوردنا قدست كتم أخصم تمرت كفلي توكالي ممرقوش بسفن نايرس أدوارات وقدامات قدستي كتم أخصم سين نايسوع محبرات نايسوع أكلاتن نزي مصحف ما نقول ممرة نعاق ويركض مصحهم كوري حوالي بمبال نيش اللي مزاباتا مصحف نشتاع صفي حيكونن مجمع رجال كفيلة خزارب فقد لي مصحف سكتة سنتت قبل على تجارو نمصحف داتا نمكا بزح أركامي أين ورن تي بقال أفتي محبراو ميديا نفلتو نيش اللي إكوب بيلكا نمؤمات تحاسيو استسرحيه نياتهم تميديا فيسبوك يكون تيوتيوب كتفق سلا زخيل ناورقة الحر أحلفنا يجن نوصلي سندي حمشت معرف 140 كلتن قصاتن كم أون علم لخاون حجراون حقي جنوسايد زكاتتي بس على لما نقدر سبعات كرد وبزخلو استزحفيو بكومشن مصنعات جنوسايد تجراي الرماتن كم جامنون تواهيوا نزيك صحف زلع علني حدا صحفت خدفرو خمسي غيركا نمصحف توم ناي تجراي هيستوريان يفرحيهم ني حدا يقلز بوليتيكينيا وي حدا مراحي كمدي على التصحيفياس اديس ابا خيده كاسرن يخليو زبل سقعتن فرحن سلازلو حدا نزي منقد مخفاتي اتزاز حنا صنتت نشتي بسند نمعقابي لون تصحف كوي حزب تግራይ كسابتا زلنا لا ساعات بيتباويان طرح شمنت عبيتي مسكا خحتي صنتا وجنوسايد تفصيم وي نزرزرو افت مصحف كوا انتحلو وجن نمزخر زاكل كاب شمنت 150 كلتن عامه مهرت يوديت كوديت زغورتو بحدشحن 426 زنقسه زرايقو دبصر زغورو ابيت كريستيانن ليقاونت بيت كريستيانن صنتت سالساي ب10 شمنت 30 حدن دجاس باغاديس مس حلفه راس مارو مسعتوي تخطيلو زمسه دجاتو بي ابلعلي ماخلاي زوا اخصم عدو حاويسكا عدغراتو نستوسن حساب اكلو غزاي أبز نبرز جورس أنتت بعصرت حمشت إسرانت شعتن زمس جراي أحمد قبل علي كريستيانن آية كريستيانن حيوانات أنت هذا نغرة بعصرت شومنت سوينا كلتن زمس هسي من ديك قبل علي تجارو كفافيل كان كمون تزجورس أنت بعصرت شعات إسران سلست زمس نقول هاي السلاسيون تمسحسال ملكوعو نا إنجليز أير كاب يمن دات العلا قبل علي حزب تግራይ زغور ودبداب نچفچافن كمون بتزنبره أي جزان بزبل قبل علي تግራይ زوصحو صنتا اتناي موداتا تغاغي بعصرت شومنت بعصرت تشعات سسان شوعاتن زمسه منغستو حيله ماريامون تمساسالي تناي موداتا اب زمننا زرانايو بخلتشن 10 زمسه ابي احمد ناي بلصقنا منغستي براحي مالتيو ابزيان بدمرن شومنتين فتزحلف صنتا مريو خلنا سلازي تسنده حلف እንዳበልና ኣብ ካሊ ዓዲ እዩ ዝርከብቲ ዝነበረ ግፍዕታት ተብዝ ሓለፈ ወለድና ግን ምስቲ ዝነበረ መግዛእቲ ክዛረቡ ይኽእልን ንዓኦም መሲሎም ክነብሩ ስለ ዝኽኣሉ ጥራሕ እዩ ኣብቶም ሕሉፍ ዘበናት ጀኖሳይድ ንኽፍፀም ፀያፍ ቃላት ይጥቀሙ ነይሮም ልክዕ ከምቲ ናይ ሎሚ ዝተገበረ ማለት እዩ ፍላይ ኣብዚ
تناشوا بيت كريستيان حدا مستني أجو ونزنبرة نسلطان يجباكم نسخاتكم حدا كشاو يعني هم حدا استرجمكم هم زبل أفت بيت كريستيان كم بوليتيكا مسارح غيرهم نتناي تجرايون تمسح سالهم ناي تكلي أقوام زبالو أفتم تجارو صياف قالات بكين يجرم لا تتعرفوا رأسهم كننو يجورون نيرهم أفتنا لهم نريت لنا نتجراوي استوى حوسم كانسر زوغتري صغر اللوت سيطان جونتا كلبي كاو جهنم زملتو سياتن سيلا ويانه حوحات استرقمو أنجوا شراب نكرسا وزت الزبلو إذي صقع سبعوي تفطرنا بملوات بزي محرات كنقتل كنرشن كنسادد منوكوساتنا كدفرا أوالدنا كأمسا منوكوسات كرشنو منعسي كرشنو كسددو تغيرون تسويخونيو أو جنوساي تقراي عوجي قده زنورم ناتنا نولم كم أرتدوكساويان متن ناتنا نولو نياتهم أو إثيوبياتي زوازح محاورسب زخط الأمنات أرتدوكس واحدي بثمس حسالي أو تقراي 97% ويل عليو أرتدوكس تغطالي أبز العلزي أو العلينا تي سنتا نخقادد أو يئيد زنورم تومناي أرتدوكس تخد أمنت مرحتي تنايش نيرس إثيوبيا النولومي التفلي يزبلو بروبوزال أركيقوم نا وايت هاوس منغستي أمريكا أنتوني بلينكن ناوز أي قدات أبزنور اللي جزيه كيدوم كوينات دو كيبل كوينات سي دو كيبل عرقي تولنا تقارو توفلوهم شفتان منغست انتاي زراخ بلوو إلهم بروبوزال حزوم اتوم بأكال زخدو 12 باباسات أبال سينورس ناي أبالات ناي سينورس إثيوبيايم تحدى باباس هيكدن أو زلوغن دبلابيو سديدي ازيوم كيدوم يوم تقارو كاوغس مدري تراح زيكونو كاب حلنا ود سب كصنت سويخوم جونتا كاب زغزنا شيطان يغزنا يلوم ابزي دغما متحسي زري دغما تحسم متنا اغزيابير حقي زي السعر كم متحسيو تخوم زبل باباس اي فوليون اي وغزون مسوم يزلو تحساوم تي خوم زبل باباس بتحساو يسمعوا معه مالتي منياتو الشيطان كم يغيرنا نغزا احنا نملخو اغزيابير جونتا مالت نتسراوي طراح انت زخون نيرو اتبدي سابا زنبر محبرسب فلاشي يله كاهن يله علوم يله كله تاثيرو نبسو قدوس أبونا ماتياس بروتوكول لكنايات مسيقواس تاثيرو سلازي تي جونتا زبل قال نتي أبرخا وريدو زواغا زنبر زيكونس نتي نقول نتي تقراوي شم تفتراوي شم زغير ليو تي جونتا زبل مالتي أب تقراي 97% أرثوذكس زلوا حجر تقراي زختليو حدا نتبي 7.5 مليون أرثوذكس زركبوه زوا معراب تقراي أفناقيلهم رشينهم أب كندي سبكة وانجيل لصوبكو سبكة سنتة يوم صبيحهم كساب حزوون يسردنا له سنتة دواء بلن بتميت بحمام تفقدوا معسكر أو سودانن أو زيخاء أو بيت مرتات توتين زلوا ناتناسبي أرثوذكسي تزبزح كانت نتاتون زلوا ولا ويا سنتة كساب حزو دواء بلن أفتناي سنتة ناي جنوسايد حقي رأي أزلن كم أقول تنا إثيوبيان نوعو يقول صبيو أبي أحمد زمرها من قصة إثيوبيا بيني نتجارو أي كلهم إيلو أي كلهم بيني نما نمسيو شعبي يمسيو خالي خان من وسيخو سومال حجر سومال لا يرترخ سلطان مسيوم توهاي لهم زنور 10 مسيوم كم أقول بزوم قريت نازلون أي كلام حرا من الشا فانو تفولي حيل زبحل بقوله كيوم أول عليو إتن معولات عدي درون كالوت تصوار نسن مس إنجرا نستحى حزيو إحنا ون تنكر ناس درون تلمين نايم أي خلنا داعي
ንሱ ተወሲኹ እዩ ንዑ ኣጻነቱኒ ኣጨፋጨፍን ኢሉ ጋቢዙ ንኽንጸንት ገይርና ኣብ ቅድስቲ ከተማ ኣክሱም ልዕሊ 1300 ተረሽኖም እዮም እግዚአብሔር ግን መሊኹም ኣይትጥፉ እንትብለና ንትዲኤ ፈላዓ ኢሉ መጎስ ኣጎናጺፉ ጉንወት ጾሞ ትግራይ ካብ 17 ክሳብ 19 2013 ዓመተ ምህረት ምስተጾመ ድሕሪ 21 መዓልቲ ኣብቲ ናይ 7 ሕጉም ምስ ረሳብ የጭላ እዩ ትኹናት ተኻይዱ ድሕሪ ታጾም ትሽዑ ዝነበረ ሰራዊት ውሕድ እዩ ምስቲ ዝመጽ ሓይረት ስነጻጽሩ ሓደ ንክንደ ኢና ክንዛመዶ ብረሻኽ ስራሕ ከሎ ብዙሕ እዩ ኮይኑ ግን እቲ ናይ እግዚአብሔር ሞጎስ በቲ ጸሎት ኣቢሉ ምክንያቱም ኩሉ ሰብ ይሓዚኑ ኣብቲ በረኻ እቲ ሰራዊት እውን ዝጾሙ ፈልጥ በዚ ድሕሪ 21 መዓልቲ ነዞም ሓይልታት ስዒሩ ናብ ፕሪቶሪያ ወሲዱ ንሰላም ኣፈሪምዎም እዩ ዲያስፖራ ትግራይ ብሰልፍን ብዲፕሎማስን ዓለም ናባና ክትርኢ ኣገዲዶማ እዮም ከምኡ እውን ፈተውቲ ትግራይ ዝኾኑ ኣካላትን ዓድታትን ኣለዉ ሱዳን ኣብቲ እዋን ንሱ ደንበራ ዓጽያን ተትነብር ልዕሊ 80,000 ህዝቢ ምዕራብ ትግራይ ናብ ሱዳን ኣይምሰገረን ኣብኡ ባሕልታት ኣምሓራ መፅነትዎ ነይሮም ውዕለት ሱዳን ንውሉድ ወለዶ ክንገር ይግባእ ክሳብ መዓዝ ንቕተል ንኽንጸንት ዝተፈላለየ ተውላጠ ስማት እንዳተዋሃበና ንቕተል መወዳእቲ ኸመዓዝ እዩ ንልዕሊ 1,000 ዓመታት እንዳተቐተልና መጺና ካብ ሃይለ ስላሴ ናብዚ ዘለናሉ እዋን እኳ እንተሪእናስ 5 ሚልዮንና ንበሃል ቀደም 5 ሚልዮን ንበሃል ነርና ሕዚ እውን 5 ሚልዮንና ንበሃል ንምንታይ ይኾም ተገይሩ ስለዚ ኣይነበርክት እንዲና ኣይነበርክት ኮይና ኣና ዘይነበርክት ንምንታይ 5 ሚልዮን ንበሃል ኣለዋሃ ቆቦ ዓደርቃይ ኣብረሃጅራ ኣብደራፊዕ ኣርሆ ተሰነይ እዚ ናይ ትግራይ ነይሩ ናይ ትግራይ ነይሩ ማለት ኣብቲ ቦታ ንሱ ተጋሩ ይነብሩ ነይሮም ትመሬት ጥራሕ ኣይኮንና ናህና ንብል ዘለና ንሱሲ ኣብኡ ናይ ትግራይ ግዛኣት ነይሩ ቶም ተጋረኻ ኣብኡ ይነብሩ ነይሮም ብቐሊሉ ቆቦ ኣለውሃ እንተኸይድና ትግርኛ ዝዛረብ ማሕበረሰብ የለን ወይ ተዳቂሎ ተሪፉ ኣሎ ወይ ሳይደሞ ኣለዉ ወይ ተቐቲሉ ኣሎ እዚ ሓደታ ይበሃል ጽንታ ወይ ድማ ጀኖሳይድ ይበሃል እንድሕርትና ቦታ ናትና ኮይኑ ኣብኡ ከዓ ትግራዋይ ነይሩ ጽንታ እዚ በሃል እዩ ካልእ ኣይኮነን ስለዚ እተው ዝነበረ ተቐቲሉ ድዩ ኣዳቂሎሞ ድዮም ልሳኑ ድዮም ዓጊቶሞ ወይ ሰሳዲዶሞ ኣይፍለጥን ከምታ ሕዚ ኣብ ምዕራብ ትግራይ ጸለምቲ ራያ ትግበር ዘላ ነይሩ ማለት እዩ ከምታ ሕዚ ትግበር ዘላ ሕዚ ካባኹም ሓደ ኣብ ሕሞራ ኸይዱ ናይ ሃይማኖት መራሒ ወይ ካህን ወይ ልዕሊኡ ብትግርኛ ክሰብኻ ይኽእልን ናይ ባንዴራ ናይ ትግራይ ባንዴራ ሓፍ ክብላ ይኽእልን ንዕኦም መሲልካ ክትነብር ንሳ እውን ተፈቒዶም ልካ ስለዚ ኣብቲ ናይ ቆቦ እንተኸይድና እውን ከምኡ እዩ ጎይታ መድሓኒና ኢየሱስ ክርስቶስ ንጸላእትኹም ይቕረ በሉ ኢሉ እምበር ምጽላእትኹም ነበሩ ዝብል ሕጊ ኣየንበብኩን ምናልባት ኣብ ቅድመ ቦታት ድፍረት ከይኸውን ምጽላእትኹም ሓቢርኩም ነበሩ ኣየንበብኩን ምጽላእትኹም ግን ይቕረ ግበርሎም ይብል ስለዚ ንሕና ምስ ጸላእትና ክንነብር ኣይንግደልን ነቶም ዘወደልና ግን ክንሓድገሎም እቲ ፍርዲ ንእግዚአብሔር ክንገድፍ ንኽእል ምስኦም ግን ሓቢርካ ንምንባር ይኸብድ ስለዚ ንሕና ተጋሩ ከም በጊዕ እንዳበልና ናብ ሽዋ እንዳኸድና ባዕልና ክንሕረድ ኣይግባእን ስለዚ ናብኡ ምኻደ የለን ድሕሪ ዘጥፉና ኮይኖም ምስ ዝቐትለካ ዘሳደካ ዓፅዩ ብጥሜት ዝቐትለካ
زعفنك لسانك زلقمك تاريخك زمنتلك إثيوبياوي كم يغير كام صلاة نبر عرسنا هنكلا لنا انتي نافتي زبلني أنا موس يوم كلهم تاهيهم بتزن برعمي تموليسيو بفتوشتو زخان خفتت كوانت حلوه لذي نحناسي كده ما بين مسحنيرنا تي يمن سجيرناس نخير نيرنا ونجز نيرنا فتناي سبع صحفات الله بدم بزقول صو كوينا بينيرنا حز خبي تعرفنا نينا دا سنتنا دا تودعنا دا تخرمنا قام دا تفئ قام تفع حد خفتنا يسنتايو قام هن حرزله منم كتجبر هيتخدن أنا قليت أيتبلن سلازو خنة عرسنا خنك إلا لنا عزبل أنت أنا نخون زلنا حز تجارو حمام قومت يزبحل نقومت إيش إذا ترفكا كم أنا نخون زلنا حزي سلازين دا تقومتنا دا تشرمنا خين تفئ كينو داون نايب علنا نولا نجر كنونن يقبع إذن دحر زيونينا أمو جرشو خيرك تتفق نحاشوا وحيد خون إذا أنت بال أمو داتا بزميدياون كحلف زداليونا تم قراءة تنعدي في اللاينا بحجر السودان كم أول ناب كوبتيك أرثوذكس نايجوس أرثوذكس بعرب كمسكنهم يفقد الله أشكر للشعب السودان وحكومة السودان مقدما حكومة السودان أنقذ أكثر من 80,000 تجارو من قتل بميليشيات الأمحارة فكروا لو كانت الحكومة السودان أطلقت الحدودها يحصل شنو وتم إنقاذهم بفضل السودانيين إنه الأشياء الجيدة التي فعلوها السودانيين للشعب التجراي سنتكلم إلى الأبد سنخبر الأحفادنا أو الجيل الجاي لأنهم قدموا لنا معروفة جيدة السودان هي البلد الثاني للتجارب نتمنى للشعب السودان السلام والمحبة والوحدة والشكر زيان نتا بالعلي تا السودان دنبر عسيات تتخون نيرا إتسامانيا شح ناو هادي مزعاتوي أو السودان تعاكي وزلو اختفي نيرو لذي برام كفيتهم نتي أو عقيوم بالنازلو نايم عراب حزب بملو كبري قبان السودان نولد ولا دخعة كنا كرينا تزقوره تصبوا نجار بمغسل ناي جبسي أرثوذكس واحد كريستيان أوخصم أبدن قلاتنا وكال إن استجبرة سنتت أفتناي كريستيانيتي ياوز بهل أو قدس النهيواتهم الشهداء سمائتات نعناون أبل علي ذكرنا أستوصنا إلهم صريحهم صديدهم النايم سلزي إزي سلزي قبرتنا يجوزي أرثوذكس حدا خنا مسجنا كلا يون حزون نتفس لزلنا نخحق زنا إزي أول كما أخلف لهم عرب مرة قنبرنا إسلام أيقونن بس ما يمكن قلت لنا ونأخذ له باسم الآب والابن والروح والقدس الإله واحد آمين نشكر الأرثوذكسية القبطية رأينا في قناة الشباب المسيحية سمتهم شهداء التغرايين قديسين ويبلغ عدد سكان التغراي 97% من المسيحيين لم يتوقف قتل المسيحيين التغرايين بحكومة الأثيوبيا أين أنتم يا مسيحيين العالم القبطية الأرمانية الهندية السورية وين أنتم ساعدونا
وأدعو لنا لربنا يسوع المسيح شكرا جزيلا يا غني اللي إذا أول نتوم نايتقراي سماعتات قدسان يلوم سلد سميوام حزوون التقتلات تسنتا دوي بلن بناي منجست إثيوبيا نصفر لنا سلازي ناي أرمانيا أرثوذكس ناي هندي أرثوذكس ناي سوريا أرثوذكس أويل لهم حزوون حجزنا ناقويتنا يسوع كريستوس وون صلت جورنا يزولكو كبري هذا يعني اللي هنكم كولهم زدلي مخنياتهم حدا جزء تاتجراي تعدينا يا أخي تلتلخ أب كل ظرفي بتعمي منفس كاز حق جسو تسفى زهو بتعمي صغير سوا لك كاز يوم سنتنا يوم تقول لهم تخرع لهم أبوتات كتركب كلها بتحدا كتقولي ملص الكلمة تناتك زخنة بتلي بت أرثوذكس أو أمنت سيلهم سرت زلوا منبر سلامة سرت كعز كابلبي قالوا سب بفلاي أبز قربا جزيري أخم تغنكم زخنة زيرا أخم بفلاي أجرنيا زبل ميديا مس بوز أبونا أبز قبرو وقال متى نايب حق مالتي سيلو داسي كنت نخرب قلي خنكم سيلة تقرأي مخاني ترحتي خنكس كم زي أمزول بوتات زلونا مخانهم بتعمز تحجز كلي كاب فلتات كاب أندبت كاب تمرت بتعمز صقيلوز تقرأي النت فقري كل نجاري خاتم مهربو توزنا برا خركر بوزح تمرت تمهرلو خم زي أمزول بوتات اللونا كأولهم عن تدمى أو زي مونجنا خوينهم نت زنبرت أنتت مس مناسك كسر خلوس مورال كهو ملهم يلهم دماوزي أبو جننا تراخيهم زلوا قدم معداويس كني بوت أبونا سلامة دم زل مورال هولستي نايب حكي كم زي أمزولو كورة أبوتات اللونا كم زي أمزولو كورة أبوتات هايمانتنا بخلت أقرأ نختكل بفلاي دمه حزب تقراي أن أرثوذكساويت أمنت سرت حيزان خد كيد تأمنتنا أبوتو تمليسو منبر سلامة بخلت أجرو تقطعوا قبل كابز جورز اللو أبوتات حدا يومه بوتو أونا سلامة ناي أستراليا هاجر السبكة ليك أبابس خمون أبال الدوسينو دستقراي دم أبزل مورال سني ليسكي أبزي حسابهم كبلنا مصحف بزايد اللوني سواي كدني كم زولو حونا كمتن العلي بونت زجلس النبؤ كلهم كيتوسدوا كانوا زاكل تنكاري كانوا زاكل قبركو نجارون سلازيل من هالبات رأيت وانت خوينو ترأيك قبلوا إيه نقدميت دحرك وين كات حاسوا زل خمو كساب حزقن وقدم خمت توز ولا منفسها وبخم مولو تجلس أبو مولو نعاي كندو إذا أكل كم غيركم كويت وصلني ما يجمع تحتنا كلا وفتو كوربونا أشجع بس بالسها كور حونا ممرأ مجابي حديث يوناس كور حونا ختمنا ناي بحال توريزمن حلافي يتقبر مدهن نزم على تزيو خمس خن أكد زحي سمعنا يو نفولت أزن برنا حلفنا مكراد ما بمسناد نبزحات مناسيات نبزحات عبيتي مرحة هيمانوت وقران كله برز غفتلنا في الله دفيرو زي دفر دفيرو بخالي بزح جانو دكنا الناس حافوري الله خويه سراوي تجراي تفلالي من قدز نورو مزحات يصحف الله ستوريان تجارو يصحف الله كالاتو يصحف الله أب هيمانوت أتكيرو كم زحين رئيزنينا سبكة سنتت بزبل دفيرو زحفلنا صحيفو حبيرنا كم زخن جوزم زبق عنا عزينا نفتو كسب زون قال السلو صباحون ناتق على سك سب نزح حجر تجراي
تولد أبجن قلاتنا تولد of course يردني لوم تجراي مولو عالم مولو زلو تجراي هاجر كوينا أب تجراي تراكي كونس أب يونايتد نيشن العصرت حموشت جيزي هانتيت أيتفلت بحال حموشت مليون كم تعانتو زبرت بحال زنبرت أرخنا أكات بسرون أبا إيازيت بحال زنبرت نجرجن بتاريخان بكل مدى أجن زبلت أقوله ستوريان عالم حافلا بصحفهم استفلوا طلع باسم إثيوبيا استشفنت تجراي من تعاون عالمون كله فريق وأمو تجراي هاجر كوينا خساب تولد بجلس عالم كساب قبلاون كم ذك على نعم نلحونا بعضيان رمحي بو مسوعي مثلا نبرت السم كوار الشيء مثلا جز غير غيره بعضيان رمحي حوناون كلهم زعلت ترخوكم لا كلون كرم كلون أنا ون أكل نايزيو جواعي بمخانة يحبسي يمو عبد ترخوكم بملؤكم جابير بسلام سلام الرحبنا كبر مسجانا يبص حيونا ولكم مسجانا يقدم فتو دحندو عيلاتكم دم خبلوكم دللي دحندو عيلاتكم دحندو عيلاتكم بزح يوسد لكم دايت مصحف على البيت زي صحافه مصحف أبو قدم مزرابي سمعني كلتا نجر الله تحادى عبي حزن سأتي سمعني عبي حزن سأت سمعني مخنيات نزمانات بحانتيت أبحانتيت مؤدي أبحانتيت ولدو هذا بتسبيل الإمنات زنبرنا أمود ما من بارنا ترايكي كونب في اللايد ما أخصم مسرت زخونت دم سر زخونت ويدما سباينال كورد نقولو ناي تايز بال ناي دحرينا عظم كل تشكامنا زخونت أخصم تتأليمات خايدة بزوم بحنتي أبقى بعض تشلملا بعض نجسلا بعض خبورلا سبات أنتت بس حواس جنوسايد تفسي مواس بقى مصحف تصحيفو مو باباسات لك أنا باباسات أبزيو تصحيفهم بعاتهم سم تصحف مصحف أكال جنوسايد كوينوم زبل كري خلقو تمفصامي خري خلقو تمالي خلومي أزي حزنني مخنياتو unexpected زخون نجر سلا زخون فتسيمو بسينودوس إثيوبيا كفصامي الكاز زي تحسبو بهايمانو تبوتات كفصامي الكاز زي تحسبو ما أكال مزخونه ناتكا مزخونه يمانا يدو على العلوس أجمع يدو ويم أجمع يدو على العلوس يمانا يدو زقت سب علو إلى سلزي أمن أبزيجن بمرأيه زيو بزعبال شخن الزهرة خلوه يحزنني أيجب عن نيرو أين هاي يسنايو من نيرنا زي أنت زاربنا نيرنا إحنا ونز كل مكان بعاتبين بس حنا عن نيرنا زي حد حزني خالق حقوسي إجزابير مسكن كم تعنتو حاونا زبولو زي كل مكان حالف ناس كم حزبي تعرف ناس عندنا حزد ما أبزع هوا السلام كنا نقدميت تحلف بس حنا أنا الجنوسايد لا تنتنا نقدميت كعاد ما خمزين خي بس حنا ولو دد حرينا زموس ركنا صحيفهم سندوم زقمتو خمزي زبولو نايزمنا نبيات نايزمنا لكاونت تابز ما أخذنا ترخيبهم بكل مداي كاب بازير رمحي جميرة ما كل مداي كم زعين زولو ولدو بمرأي يمو أبزعين زي بمستات في دمه أزيو يحقو سني سلا كل نجار متشم كنك أبوله يجبا حصير توزيق أسئلة زولو بازير رمحي كم تعانت بزولو شمونت ساعة ويسمونت ساعة أبتقراي جنوسايد تفسي مويلنا أزيو ريتن زخونة دوكمنتد زخونة ريكوردد زخونة سلا زخونة
ታው ወፃውን እንተንሪኤ ኣብ ትግራይ ዘይተፈጸመ ነገር ግን የለን ብፍላይ እቶም ክልተ ኣብ ትግራይ ዝተፈጸሙ ጄኖሳይድ ናይ ጄኖሳይድ ፍጻሜታት ብዙሕ ሕየሽ እንትለይ ይብለና ዓላማ ዘለዎም ስለ ዝኾነ ክንትንትን ከለና ናይ ዮዲት ጉዲት እንትርአናዮ ናይ ባዕሉ ዝኾነ ትምህርቲ ሰፊሕ ነገር ስለ ዘለዎ ምንም እንኳን ዝተፈጸመና እንትኾነ ካልኣይ እውን 15 ክፍለ ዘመን ናይ ግራኝ አሕመድ ወይ ደግሞ ኢብራሂም አሕመድ ናቱ እንተረና ዝተፈጸመና እዚኣቶም ምስትሕይት ምስቶም ካልኦት 5 ወይ 6 ፍጻሜታት በአይ ክነጻጽሩ ይግባው ምን ዝብል ነገር አለን ምክንያቱም ቲኣቶም ኮኒሎም ዝመጹ በኻሊ ቤተ እምነት በኻሊ ሓይሊ በኻሊ ዝመጹ ስለ ዝኾነ ታብ ካሊ መጽ ዝወረረካን ዘንጽተካን ሓይሊ አፍተናት ካውሽት ዘየለ ስለ ዝኾነ ክትቀበሎ ግቦእ ኳ እዩ እንደተዘይበልኩ ክትቀበሎ ምክንያታው ነይሩ እዩ ዝብል እምነት አለን ቶም ካልኦት 6ታት ክሳብ ሕይዝ ተዘርዘሩ ተሪናዮም ግን ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ተፈጸሙ ጽንተታት እዚኦም ግን ከምታ አንተ ወዝበልኩዎ ብመንዮም ተይልና አዲኦም ትግራይ አዲኦም አክሱም ታሪኾም አክሱም ብዝኾኑ ምናይዛ ቤተ ክርስቲያን አካላት ብዝኾኑ استفزم بمخانو عزيز زجرن نجري بس ألاقي أنت يكونس أكالينا بزولو سبات استفزم بمخانو وبيوسدوهم قد بيمزنا ورو حس إزرائيل وسدوا من البات حس إزرائيل كنا الأل حف كف زبلهم سبات يتفون حس إزرائيل تنكرز بلا تنكرا نايب عالم زخوانه نجر الله سو تي ديناي كي جبرنا حس إزرائيل قبل الحزب تجراي كسابلومي كمرجم شرق زيت حسبه بدلوا من حساب يوون نهاتهم process كوين حساب حزي نمبل أسران حدن كفل زمن عبد تجراي نستفاد سمس أنت تدابي تخرسيان تواناون تتنسي قدم جميروز تتأنسه أمو بمبل أسران حدن استولده ولدتيو أنتو تفتم جينوسايدرز ناي دانيال كبرت كري خلنا تاتنس حساب نسع طبعا مسيا ايا نا عمببت مسيا سلازي انت زرايقوب جميرو ግን ታብዝ ገርም ክሳብ ሕዚ ንጉስነ ዘራይቆብ ዘተሰሜ ቆስጠንጢኖስ እናበልና ትስሕተቱ እኳ ትስሕተቱ አቅሚጥና ትደግነቱ እንኳ ክልቲ ወዳዲርና ዓለም ጸሐፍቲ እትደግነት ዝገበሮ ጠንካራ ጎኒ ጽሕፉሞ እትደካማ ጎን ኸአይ ጽሕፍዎ እኔ ላይብረሪ ዝኸድኩም እኔ ታሪክ ሂስቶሪያን ዘለኹም ኩልኩም ሓደ ትፈልጥኹም ለግምት ኣብዚ ኸድካዩ ዝርኤካ ንስዩ አባና ግን ኩሉ ነገር አጥፊናዮ ክሳብ ሕዝውን ዘሎ መጽሐፍት በትግራይ ዘሎ ኣብ ኩሉ ተሪናዮ እዚ ዘርኤና ስለዚህ አጼ ዘርዓ ያዕቆብ ሓደ ቅዱስ ኢሎም ታቦት ዝተሃነጸሎም ብሸዋ ክሳብ ታቦት መዓልቲ ኣብ ስንክሳር ኣተው እዮም ክሳብ ክንድዚ እዮም ከይዶም ሳቶም ታሪክ አንተ ወጠቂስዎ እዚ ዝፍጽሙ ነበሩ ሎም ክንተ ዓቢና አንቢብና ክርኢ ከለና ይሕዝነና يجرمنا نايتجارو ترجمو ونسألولو تاينا بانحنا نمتى باينا زين نبب نمتى باينا زين رجع نمتى باينا نحنا زبل سمعتي بكا تاو جميرنا أنا عنتو استوى وريهم وب مرفق تقرأي قرينا تمزبي مرفقنا أقوى سبت وديس مرفق بجن إننا تأكبك خستجور نازياتهم تفصلوا منها سبت مالي مبل أسران حرقين مدمدمتا مسؤولنا مالتي مدمدم تاجن بي أبي أحمد زمسنا نايمش الرشاقن زحي مسؤولنا زنيه تقد استخدام معنا لعلو كل زخونا خاف السامي نايمو دايما جمريا ناي اتفاقات وين جينوسايد في السامي أبز خدام معنا فسيم والله مالتي سلزت عن توزولو زيو الذي أنا حنت نجر كنبلان غلقات عن بزميديا زيجن زمس حافظي خمتاي كمجرري يعني برز خفت نشتي معصويا برز خفتلنا معصويا عباي قرا تؤتزلا معصويا نسون دجيم صحفات تسفا قبر مغنياتو خمتري وزلهم افتوشتو نفس سئلتات بركت زول جينوسايدرز يتحوسنيو خم بعل كاثوليك
ኣያተው ነው ይርእን ዘሎ ከም ኣቶም ካልኦት እውን ኣብዚያ ቤተ እምነት ኩሎም ተኻቲቶም ኣትዮም ኩሎም ፕሮቴስታንቱ እስላሙ ካቶሊኩ ኣብ አዲስ አበባ ዝነበረ ኣብ ምሕደራ ኣብይ ብልጽግና ዝነበረ ኩሉ ተሳተፈ ስለ ዝኾነ ንቅድሚት ኩሉ እውን ተኻቲቱ ክመጽእ ይዝብል እምነት ስለ ዘለኒ ዛ መጽሓፍ እዚኣ ከም ሓደ በሪ ዝኸፈተልና መጽሓፍ ኮይና ረኺበያ ዝኒዮ ስለዚህ ተበጊስና ንቅድሚት ግን ኣዚና ክንጽሕፍ ከም ዘለና ክንፈርሕ ከም ዘለና ኣብቲ ወጻእ ኣብ ዝነበረ ኩሉ ግዜ ሓንቲ ቃል ተዛሪበ ነይረ ከዘኻኽረኩም እንዲያውም ትማል እንድሓሰብኩስ ሪፖስት ክገብራ እየብል ነይረ ዳት ብል ነይራ ታ መልእክት የፍት መወዳእታ እግዚአብሔር ይመስገን ጾመ ትግራይ ጾምና እሞ ብክንደይ እንዳተሐየስና እናተጸረፍና ህዝቢ ሞይቱ ህዝቢ ኣብ ሞት ትግራይስ ልደት ጎይታ ይخبረ ትዝክሩ ዶ ልደት ጎይታ ይخبረን ልደት መድኃኔ ዓለም ይخبረን ጥምቀት ይخبረን ትግራይ ሽዑ ጾመሩ ዓይ ጾመን መከራይ ነይርዎ ፋሲካይ ነበሮን ህዝብ ትግራይ ከም ቆጽሊ ኣብ ዝረግፈሉ ግዜ አቦታት ናብ ትግራይ ዝነበሩ አቦታት መድሕና ጾም አስቴር ጾም ሞርደኪዮስ ከውነሎ ወይ ለመብዛ አወጅሉ አዋጅ ጾም ታብ ጉንበት 17 በስተካሄደ ጫፍ ናብ ጫፍ ኩሉ ጾምሉ ጊዜ መስተንክር ተአምር እግዚአብሔር ዘራዮ አፍቲ ሽዑ ጊዜ ዝገጠመና ቻሌንጅ ብዙሕ ንኸይጽወም ማውዕር ዝሕረዱሉ ነይሩ ንኸይጽወም ክውገዙውን ኣለዎም በበዓል 50 ክውገዙውን ኣለዎ ዝብሉ ነይሮም ሽዑ ህዝብ ትግራይ ዳይድ ሓንበር ሊቅ ተሲኡ ህዝብ ዝሞተሉ ጊዜ ብጾምስ ናብ እግዚአብሔር ንምንታይ ጸለኻይሉ ዝካታዕ ሊቅ እንተልዩ ህዝብ ትግራይ ይድሓንሞ ሽዑ ክንናጋገር ንምንታይ ጾምካ ምንተ ህዝብ ትግራይ ዝብል ሊቅ ተልዩ መጽሐፍ ጠቂሱ ነገረና ሽዑ ክንነጋገር ይልና ሓሊፍናዮ እዚ ኩሉ እግዚአብሔር ካሕፈረና ስለዚህ ተአኽብል ለለ ሽዑ ተዛረብናዮ ትግራይ ያእኽል አባዩ فرنجوش إنفس إنف كم تحويز ولو مش اسمع مع بازين يأخلنا تعرفين الدحار شامناي بس إحنا لنا تاش أي جنوسايد في السمنة جن يأخلو يخونو كنو ولا لزخل جزيز جنريشن زي كبللو تعرفين الدحار تجراي تمليسا بيت كريستيان تجراي يكون مريحنة بتجراي تمليسو ታሽ አይን ንኽጸነት ናፍት ዘንጾቶ ተመልሶ ሰግድ ይውሉን ዝብል መልእክት ስለዝነበረኒ ታብ ሕዝን ድሓር ሰላም ኮይና ትግራይ መስወጸትሲ እንተዶ ናይ ሃይማኖት እንተዶ ናይ ትግራይ ፖለቲሻን እንተዶ ናይ ሃይማኖት ተጋሩ ታብ ሕዝን ድሓር ተመልስና ነዲስ አበባ ንሸዋይና አይና ዝብሉን ተሪኤ መስቀለይ ሒዜ አበደባባይ ከውግዝዬ ዝብል መልእክት ሕሊፈ ነይረ حزون زي أي كير على بسلامة حزون زي أخبل كله جن عبيدين وركون زي أخبل كله جن ونيت أفي أين برا زي تجراي حجر كوينات حبي يخبل كله وعبيدة وحلي ناس حيتة هيكونس اتحكزر إن سوسل زغانة بوني استزارب كوا بوني زي نبدأ بايزوس هو أصل زغانة حزون تاش أي جنوسايد كيف سمنا ታብ ሕዚ ጀሚርና ግን እዚ ታሪኽ አቂብና ትግራይ ኮይና ሃገረ ትግራይ ኮይና ነገር ግን ምስ ኩሉ ተስማዕሚል አኸት ከይድ ሕዝውን ጠንኪርና ክንከይድ ይግበና ዝብል መልእክት እዩ ምናልባት ከምታ አንተ ወዝወልኩም አይዲያታት ይፈላሉ እዮም አይየድልና ዝብል ተሰሊኻ በሰላም በፍቅሪ ድቤት እንዳገበርና ክንከይድ ይግበና ይሞ አነ መጽሐፉ ተመችነሎ ጽቡቕ ጀሚርካ ኣብ ቀረባ ጊዜም ሓደ ተአምር ሒና ክንመጽና ይርግጸኛ እየ ለማ አንቲ ኣብናይ ረምሃይ መጽሐፍ ውልደት ዝዛረቦ ኣብ ቀረባ ጊዜ ድማ ካብ ጫፍ ናብ ጫፍ አስተምሃር ዝኾነ በዓለም ተቀባላይነት ክነውሮ ዝኽእል ናይ ዓለም አብያተ ክርስቲያናት ናይ ብፍላይ አሃት አብያተ ክርስቲያናት ዓለም እውን ክሪኦ ዝኽእል ስራሕ አባ ሰላማን ምስ መሓዝቱን ሰሪሑ ከም ዝቀርብ እግረ መንገደይ ተስፋ እንሃብኩ ኣብ ጀርመን ዝተፈጸመ ጀኖሳይድ ንእስራኤል የጥፍኦን ልበበሉ ሄልተ ማን ከምትሉ ወዚ ናዚ ልዕሊ 6 ሚሊዮን
Jewish people أثناء قدامنا عالم طرنت حجزني خاب عالم ويا بحدا جزية أتفيو ومي أسمتهم كي كرين نات حانسامنا غير ومي أنكر راس لزخونة جن شدشت مليون ولا إسرائيل جوش استتحنه جوش لومي إسرائيل لومي مكر حليفة حجر كوينانه عالم كورنا بلسقنا خورنا ما مكحيت كوينا عالم تقاني زلان الساعة يونسايد سلستفت أمنا مورالنا خيوقع يخل خيوقع خنت السينا بدحريون أرمانيا يوم أرمانيا يقدم أرمانيا عندهم تفولت إخان سون سخلهم تفولت هنا أرمانيا إت ماجوريت حيزوز نبرنا يسلمنا حيلي مسراشا إنتجريشن فتيرات على أدخل تكون النايلو خندي كم زت تفولت يوهم أرمانيا still existed الله ما تنكرات خدلا رواندا تاريخ موون minorities تبالو بملوغ تفوق الله مئة معلتي شمونت مئة شيح up to 1,000,000 عن مئة معلتي يونسايد تفسي مويا دحرج يونسايد رواندا لومي موديل نعلم كوينا زنيتو عدية نحن أول تفسي منا أيو تقودينا أينا لومي بقون دحراي كي خير مسنا انتاي قواد استحابا بيرنا أنا زب أولس وأنا زب أبولس كيبلنا حزون كلهم دكنا أنا بحادم تسحتون نعملسنا بيمان بس أقام زلوا أمثلة أتم تقرأينا تفتي روزني زي مرد أن تكونون تسحتوا تلو نعملسنا أبجزنا نوجادنا نناجبرنا شجرنا فتحنا حجر تقرأينا أون نتكون مرحتها هاي مانو تقرأي كلهم بيت أمنت كلهم ناي بوليتيكا بارتيات فلاك عدم محيي أفضنا حوحات المنقطع زلوا كلون نوع حدث أمرت مسئنا تقرأين حيو خمس ولا تاريخ نسرح به وتناقد من حلاف نازل الملك تأيو كبرتي هذا اللي سيدمغ زل مورالسكي سبكة أنت قبل عليه تجار وزبل متعف ببطء أبونا سلامة خمون بتجار لاي بازين رماي خمون بأيت قبر مدن حقوس سمم الرغنية مسك بمورالسكي لازم متعف زي عب قدست كتما أخصم بعلي أمام الرغي ركب كبرتي هابلنا دمغ زل مورالنا كبرت يابلنا كبرت يابلنا خبرت يابلنا الشيء كبرت يابلنا كبرت يابلنا خبرت يابلنا عصرت حمشتن بنمرات كل هيمانوت نجوس نايقسم منجستي زاوية مستوسدة نلو لاويان أقسماويان نمس انتات نمراس أو زبان دورة دم أوريدم حريدم ميو بتشعتميتن سالسان سلستن بأمدوسيون اتزل على حقي مسحافة فتانجست سلزنورة وسرما أوقسم سلزنورة كأوقسم أكا فرسما يتحوي وزنورة له مثل التسنايت تواجيو زوصدو أمدوسيونيو بتشعتم ميتن بشحنت شمنت ميتن سوسان ون ناي تخلا جورجس أكل تسنتاتيو شنشل يأكلن مأسر تجارو تواهيلوس شرا فرس في حسكم وصه تواهيلو شرا فرس حيزم مسيهم أو زي قرنقرا زي ناي فراس عاصمة كاوي استخايد مسحات أي يوحنس استخايدو ون كومستات نيريو زي كله مزخون اللجن تجارو زبهال نمطفا زتجبر أيو نمنتاي جن كمزي حصلنا خمس اللو اتيز بس حقود عتات بخمزي سنديد نايو نحنا ون أو جزنايو سنحنا انت نخون اتقول دايس مولي وكانت زيت أفاس مقالة نيرو يبل نجرجن تجارو حداقات راح ديناس رسعتونينا عنتو بازين بأمنة درجاون نسأل إخا حدقت جورا لمبر نسأل إخا حقيف كايو نبر زبل أمنة سيلن يلنير تقبليو اتحدقت منفساوي مرهنا أيو اتمر سعخة انتهي يولو
نا ملسكات دقم ملسكات دقم ملسكات دمي ملسكات سنكل ملسكات سوا نزمانات مو كمتي ب قدمي ببازيان يكون ببصو أباتاچن استقلصه أخصم مسرت كلية أخصم مسرت إيتي أخصم دي مسرتتو أخصم نتا ناحز إثيوبيا ويكعن خالي محبرسب زي وركتوتس انتا يني أخصم أم دكسنا أو سرعت أو إمنت أو بهلي أو سنة مقبار أو سنة زرعتي أو سنة طبب أم انتا يخصم زي وفيتو سلازي كما يو انتا يزبحال كرويت سيا خامنتا يوصيا انتا يتقبر زبحال ناخوانا جن دقاقمنا أزي نخوانا لنا أزي زخوانا لون أنا ودسب مالت كاب أراويت نلعلي زخوانا لو تقبار زرقنا لو كافتم بزحات في السامتات أدو ناولدت سوآيا سوت أفيو نخعتب تزاقاجيو لامان مرفين كاويدو احديقوم أو زوان تا حمام حرست حازت أدو استرشنا ولادي أو خصميو ساون حمام حرسي أفت زبان استرشنا سوآيا بأويات زحلفتو أو خصميو كورموت استسعنو سو كوريو حمد عدامي لبسيو زيون استسط حلو كم قصلي ريسا أو خصميو أفت قدس مدري وزي كامر السعناديوس وشلل كاموالنا أم بسا انسسان تهدن نخم الجبات رحيون أم بسا انسسان تهدنس نخم الجبات رحي زي مجبا انسسا أي باررن أي قتلن سبقن سبق قتل نزي ولعه دومن زي ستيه سلازي بعد حساسبة انسسا دبلس أنا ناس كمايو تحت انسسات زغونة حساسبة تتحيزو ودسب كومزين تقون بالتعمي قرميو نزو خمزي عينت إي سو أو يركاج زغونة تقوار دمو بمرحتا هيمانو تباريخو كم حادق قدس تقوار انتسبخ نس انتت بارعا فتعري استفترة سب نقط أفق بمرحتها هيمانو تنسبخ زلع على كبيدي قورو اتوم نتس انتت زفصو مع أكالاتوون محيرت انتتوم نكحيو لي قورو حاوسز تقدس إيلوم يوم أوافي رمان يرم نقرقن أو سبسحة اتيز تخون النالو صمون حزي أو تحساس دي أم انتا إذن ورا صمم حجار دي تحساس كس أوون كم زلوا هزب تخبابي أو جميع اتي تقبارون أو أم سبسح أنت تناولوا يسوع ولا ويام نجارجن سبي أبز بس حب صح سلازي إذا كم زي عينت كونتات أيكونن بمرحتي إمنت حاد بناي بوليتيكا مراحي أبز العلت أرزلو أنت سبخون اتمزرزرات عنتو نعنا نمطفا استوهاونا تارغاتات بزحيو بباور زلو عقم زلو سب انت تنغيرو محبرسبنا وي زخونه يكون محبرسب ناي مئمان عقمو لعلي سلا انت ايام كو غور زلو مرحتي كاكوم زي عينت هايل قال قطبو سبن سب زسمع مع نجر نخسوكو اي زبلتنا ميديا مرهي تنا ميديا مرت حسام جن تأوي جملنا فولت إيو. سلازي إذا كم زي عينت جونوسايداوي انتت برست أو زبان تجارو كاب انتي جميرو زماس أسل زخانة كير الساعن كيد الجمن بوسمو كنصوعة يجبئنا بوسمو كافتت انت جنبيرنا خمت أونو سلام عزولوون حسوس زبالة قدسان منبكوساتنا كاب قدامات الناوسين زحارده قدسنا خنهب أنا أيتم هاركون تتمهرتي كاليو منبكوسات نزحارده قدسنا خنهب أي قبائن تاريخنا امنتنا ودى أسعزر أداويت كوي أسعزر آيكو مفترنكم يأونا سلام عزولوا وأغسميو
نتخفتر كل خوابي نمدمساس زخل حيلي ببعد تحجزهم زجورنا زلوا يوما بتلاقي دفر كيبل دايتر ترلهم بي أبزي أزني أخم قدسات مرحة إمنات محاورة سمنا وجزات يفرحيو نحمق نابلنا كنا وجزي زقباء سلازي كمتي ببصو أبونا أفجبز جالس أوون تسألنا مسز بيكونن كام حرا يكون كام جزع بزوح استقدس سبلنا نحمق حبيرنا خنا وجز نصبقون حبيرنا خنا برتاتع نقوم زي عينتنا جرجن كيرسع خيد الجنب بسمو كن صوعينا أنت صحفون زلس حيلي زيابير نخبكا يمني لك يغني لي فلما حاونا تقال لي براخي نقع نفسي علتزي أبزحكا خبري دلي بمقتال ياو كم تقارو بزح حتو ذات توساخ حتو كنا العل زقبر مصحف صحيفنا له بزح مصحفتات كتصحفوا يرأيهم كم تبونا ونا سلامة مزولو زجن فلا ما يمصحفون كبهالي كاليو سلازي بفلاي بازين قاليت مصحفيو دحرزي جنوسايداوي طورنوت سلازي كم زعينت سبئنا مونا نوعلو عبي صقايمو يغني لي لعل خبرته لنا غولي دلي كاوزو قصيلو أنا كبل زدلي أب تقرأي خن أب خصم تخيل جنوسايداوي كينات ولا أنا يكتري أفلا لا يونلو من الوقت داتا ناس مسرت تزكبر زبز إحنا سنتت بتخكل لك كم زمن رواندا أي كترو أسمع كبز خخلني تزي خوينو بعدين شو عن سلسلة إنتيلو أنا دماغ تحت الله خد العيلة شيخ بليه مالتي سلازي ناوزخنا يكون سحنا أسري تزهلو بفلاي دمازي كم من محدارون كم بهالترزمنون تتحزوه زي الحساب لني وقاعد بصحكان قاعد فتسمى مكاز حوي ثانكيو እሺ በመጀመሪያ ኩር አቦና አቡነ ሰላማ ናይ አውስትራሊያ ኒውዚላንድን ሊቀ ጳጳስ ከምኡውን ናይ መንበረ ሰላማ ላዕለዋይ ቤተ ክህነት ትግራይ ስብከተ ወንጌል ዋና ሓላፊ ክቡር ቀሸ ገበዝ ፍስሐ ኃይለ ማርያም ናይታ ቅድስትን ክብርትን ከተማ አክሱም ናይ ርእሰ አድባራት ዋና ቀሸ ገበዝ ክቡር አይተ ገብረ መድህን ፍጹም ብርሃን ናይ ባህልን ቱሪዝምን ሓላፊ ክቡር መምህር ጉዕሽ መስፍን ናይ ከተማ አክሱም ስፖርት ዋና ሓላፊ ዝተኸበርኩም ክቡራት ዕዱማት ዝተኸበርካ ናይ መጽሓፍ ስብከት ጽንተት ኣብ ልዕሊ ተጋሩ ብዝብል ክቡር ተጋዳላይ ባዝየን ረምሃይ ነዚ መጽሓፍ ምረቓ እንኳዕ ኣብፅሐካ ክብል ፈቱ ማለት እዩ ቀጽለ ቢለ እዚ መጽሓፍ ብዋኑ ኣብ ውሽጡ ታሪኩን እንታዩን መንነቱን ዝሓለፈ ከይርሳዕ ዝመጽውን ከይድገም ዘስተውስ ቅድሚኦም ዝነበሩ ብዙሓት ከይተጻሕፉ ከይተሰነዱ ብምጽንሖም ናብ ልዕሊ 11 ግዜ ዝኣክል ጽንተት በጽሒ እዩ ስለዚ በዚ መጽሓፍ እዚ ግን ተደሪኹ እቲ ኣብ ታሕቲ ዘሎ ወለዶ እዚ ተረዲኡ ንጽንተትን ቀጸላይ ንከከላኸል ዘምህርን ዝመርሕን ዝገርሕን መጽሓፍ እዩ ብዛዕባት መጽሓፍ ጥልቕ ኢለ ክዛረብ ኣፍልጦውን ብዙሕ ይብለን ከምኡውን በቶም ሊቃውንቲ ወለድናን ናይዚ ተሳተፍትን እናገለጽዎ ጸኒሖም እዮም ክቡር ተጋዳላይ ባዝየን ረምሃይ ግን ንዝገበሮ ብዙሕ ኣድንቖት ኣለኒ ብሽም ርእሰ ኣድባራት ወገዳማት ኣብ ተሓጓሳ ብጻዕዳ ብፌስታ
حجوسلان زبعلان أب حماقة بكيناتن بتورن ذكلا خلال حونا توسخ دمان عنا مستمهر زخنا مصحف سلازم صلنا كابل بي يمسجن نعو نما توابعي زخون برئس أدبارات وقدامات أقسم صيان سالسان حموشان مصحف نخن جزء قال أتينا لنا كبرتي هابلنا كوري هابلي نقولهم جزيهم من سرحهم من أحدكم أو زي مساي سلسترخوكم مسجن أتي سنتت يا واحد حد جزانا أتي إيو كلاتنا أو زي زلنا هذا حد صفيت ويجل عيد رخنا نخونينا تجارب مخانا زي رخنا ون نهل نخلينا كلاتنا نفلتجن بسوا أو نسلامة ناو عدم ناو رستم ناو دك عدم ناو تقرأين تمسو أو ديسا عقيتم ناو كالي عدم اللي سموم تايس لو زخون إيام تقرأ واش لو زخون تراحين بر كالي أبسا أين برن نزو تقرأي دمس سلو زخون تراح نتزوز عزلو كو بنت متن أبو فلاسي باباس ناي كله بوي ناي حدا خباب تراح يكونن جن كا حدا خبابي بتخالي خباب هتكع خلو مستي استطاع أكل يوم دوزلو سجربكم أب إسرائيل تنين كاستساوا رستي نعنا يتوهيو بمقصال هسيو هانسون زسرحو بيت كريستيان الله تزسرحو باولت سعيد بحال بناي تركي سلسته اشمو ورقي زمارخو اسرحو افتي شاوعي معراف ناي ويتنا يسوع كريستوس كيان مهرتلو او نارغاو وفيليبوس ونالو او تغارلو منكوسات حزقين بزو او انباقوم زبال ناي محرات ولاد باباس اوصيوم قلقالت يلن 6 عام حليفهم تايت ممصيناو ودي ناي وراغي تولادي فلاسلو حزي مثلا عافوني لو ما زما محرنو زيو يمزوص عزلو تخكل ايكونكم نسخوم إلو مستم تجارو تموقحهم زلو تأثيرهم زلو تخلكلهم زلو مستم دويلو ده حراي بوليس سوي قال غيرو نزي غراغي اسيرو وصيبو واحس منم جبنا ينورن بسوا ونسلاماون نتيس توصع حزبي دا دمص خوينا منبر تግራዋይ ስለዝኾኑ አይነበረን ስለዚህ እዚ ሓደት ናይ ምልከታ ይባሃል ምልክት አፍትናይ ጽንታ ምልክት ተገይሩሎም ታይ ዝብል ምልክት ትግራዋይ ዝብል አድልዎውን አሎ ካብቶም ሸመንተ ዳሕራይ ዝተወሰኹ ናይ ጽንታ ሕግታት ማለት እዩ አድልዎ ፈልዮሞም ካብቲ ካልእ ማሕበረሰብ ተፈልዮም ስለዚህ እዚ ሓደ ኣብነት እዩ አባና መንጎና አሎ ምሳና እንሄ ሁሉ زي عنتوي تاشمو زليلة يانيرة سلازي كوري هابلي خبل سلاز دلوه إيه رلي تنحموش تمس حفظ والكون سخيلة بوش تسكن حيام سأل لي الأيامبر من البات بزح زي توسد مصحف خي الشامو ملئي سخيلة زني خمو مجمريانة تجزع وزلو كل نحر تاريخ وعينه سقاي أخلن وأخو الصغير نزل مصحف زي قدم زي وسد ينبرن رقصيني أيه حنت نجرجن سقعت لني بيخلتشن 4 ونتنا نقعت بالمصحف هتي منيره أب ميجا ل7 نقلن شحبت عمو ودياون مستهتمه أب حزبنا موزحوت خيت سراجوه توقع حيف حاو بلعو يتريفو زين تاي زقبر كاين باب مالتيو ስለዚህ ዚኹም ከም ዘይኾን ተስፋ ኸሙ ኸይኸውን ተገዚኡውን ከይድርበ ተገዚኡውን አበገለ ኸይንብታ ምንባብ ከይሐልፍ ክነንቦ ስለዝግበአና ንዘንብቡ ደቅና ኸንወስግበ ስለዝግበአና ኩልኹም ድሕረኹም ጌርኩም ኣነ ግን ንሕይ 30 ወስኹ ጭምሮልይ 35 ኮይነሎ ስለዚህ ታውስ ተረፈውን ክነባዝሑ ኢና ክንቐጽል ኢና ኣብ ኩሉ ክባጽሕ ይኽብል እየ ደልየ ክብረት ይሃብልይ سدميكو دقيمكم سك دمغ زالة مرال هولنا خبرت يا بلنا خمزي أمزولو أملاخنا نمسجنا كلنا نبارخ كلنا يا هيرا أملاخنا
ዝመጽሐፍ እዚሁ ምንም እንኳ ዘብክ ንዓና መንነትና ዝገልጽ አባና ዝበጽሐ መከራውን ዝነግር ይሞ አምላኽና እግዚአብሔር ይአኽለኩም በለልና እቶም ከምዚ ዓይነት ዝበለ ግፍዕን መከራን ዘብጽሑልና እንተዶ ናይ ሃይማኖት ቦታት እንተዶ ፖለቲከኛታት ዝኾኑ ኩሎም አምላኽና እግዚአብሔር ናትካ ፈቃደ ይነበረን ስለዚ ብጸላኢ ዝመጸ ብናይ መንፈስ ቅዱስ ተይኮነስ በትቃወመና ዝመጸ ይሞ ንዓቶምን ከም ተቦታትና ዝበልዎ ዝርህሩ ልቦም መልስካን ንስሓን ክተብቃ ነቲ ተጎደ ህዝብና እውን ጽንተት ዝተፈጸሞም ነፍሶም ገነት ክትዕርፈልና ተጎደን ክትናዘልና ካልኣይና ከምዚ ዓይነት ዝበለ ጽንተት እውን ንኸይንምለስ አምላኽና ሓይልን ጥበብን ዓድለልና ንህዝብና ሰላም ኣብዝሓልና ነቶም ዘይምዕዳል ኮይኑ ነንርእስናን ንገራጮለና እሞ ሕሊፍና ንነጋገረለና እሞ ንመራሕትና እውን ዘስተውዕሉሉ ጥበብን አእምሮን መጽውተልና ዓድለልና አቡነ ዘበሰማያት ንበል አቡነ ዘበሰማያት ቀደስ ስምከ ትምጻእ መንግሥትከ ወይኩን ፈቃድከ በከመ በሰማይ ከማሁ በምድር ሲሳየነ ዘለለ ዕለትነ ሀበነ ይሁድግ ለነ አበሳነ ወጌጋየነ ከመ ንሕነኒ ግዛእ በሰለነ የተባነ እግዚኦ ውስተ መንሱት አላትነ ወሃልሐነ ኩሉ እስመ ዚአከ ይእቲ መንግሥት ኃይል ወስብሐት ለዓለመ ዓለም በሰላም ቅዱስ ገብርኤል መልአከ እግዝእትየ ማርያም ሰላም ለኪ ድንግል ወኅናከ ወድንግል ሥጋኪ እግዚአብሔር ጸወ ሰላም ለኪ ቡሩክት አንቲ እምአንስት ወቡሩክ ፍሬ ከርሥኪ ተፈሥሒ ፍሥሕት ኦ ምልዕተ ጸጋ እግዚአብሔር ምስለኪ ጸልይ ወሰአል ምሕረት በእንቲአነ ኀበ ቁር ወልድኪ ኢየሱስ ክርስቶስ ከመ ይስረይ ለነ ኃጣውኢነ እግዚአብሔር ይፍታ እግዚአብሔር ይባርከልና